يلا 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 يا ميمي، بتضيع بتضيع. سوا يلا يلا يا نيني، يلا يلا يلا. يلا يا لانا، انتبه لنفسك انت ونيني وبيعوا زين، واذا احتجتم شيء اتصلوا علي. طيب طيب، يلا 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 يلا. نيني شوفي، لازم نبيع كمية كبيرة عشان نجيب فلوس. طيب نوزع كلهم. إيه نوزع، نحاول نوزع كل الأغراض. يلا الحين نوزع الأغراض. كذا خلصنا، وهذه أغراضي يا نيني، إيش رايك فيهم؟ أغراضي بعد حلوة. ما شاء الله يا نيني، والله أغراضك حلوة. يلا يلا نبيع نيني. يلا. بقالة بقالة بقالة، تعالوا تعالوا، بقالة بقالة، تعالوا. من يشتري؟ من يشتري؟ يا سلام، فيه شو هذا الصوت؟ بقالة بقالة بقالة، تعالوا. هلا هلا. هذا بكم؟ هذا بريالين. ريالين؟ هذا واحد ريال، ريال ثاني. خلاص خذي. خذي. يلا خذ. واو، فلوس ريالين، yes الحمد لله. أول يلا بقالة بقالة، تعالوا تعالوا، بقالة. اشتري من يشتري، تعالوا. من بيشتري تعالوا. بقالة بقالة. أنا أفتقد، أنا أبي هذا. هذا بالكم؟ هذا في الريال. طيب خذ باقي بعد، جيب. أنا أبغى ذا بالكم ذا؟ هذا بعد بريال. نيني حصلتي فلوس مرة كثير. أيوة أنا أكثر منك. شكرا. عادي فلوسنا كلها واحد. إيه أدري. بقالة بقالة، تعالوا تعالوا. من يشتري؟ من يشتري؟ يا نايف، كم أغراضها يا ولد؟ يا ولد أغراضهم حلوة يا ولد. معك فلوس أنت؟ لا يا ولد، على حديدة يا ولد. أبد. إي والله. أجل تدري شلون؟ معي خطة، تعال تعال. بقالة بقالة، تعالوا تعالوا تعالوا، بقالة بقالة. السلام عليكم. وعليكم السلام. شوف شوف، عندنا هذا حق كبار، هذا حق أطفال. تعالوا تعالوا خذ هذا، تعالوا. أنا عندي حق كبار. شوف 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 شوف. فلوس. طيب طيب طيب، الحين أنتم ما قررتوا وش تبغون تشترون؟ ما قررنا الحين. اسمع، خذ البنت الصغيرة هذه وصرفها. زين زين، تعالي تعالي يا حبيبتي انت، تعالي. ايش رايك نروح نلعب؟ يلا. ها؟ لا تلعبين نيني الا شوي، انا بنتبه للاغراض. تمام. تعالي يا حبيبتي، شوفي هنا المرجحات وهنا الزحلقات، استانسي. ايوه حلوة. يلا بدفك بدفك. لا لا لا. يلا بسرعة عساه يستعجل. طيب الحين انت ايش راح تشتري؟ اي صح نسيت، في واحد يبغاك برا، قال نادي لي هذه. ها؟ مين؟ ما ادري والله، واحد لابس اسود يقول يبيك برا. ايه صح طلبيتي. يلا يلا الحين بروح لك. يلا. ايه طلبيتك طلبيتك. نجحت الخطة. ها؟ وينه؟ لا! طحان! قالتي! يس! شفت البطال الحين؟ نواف! فلوس بعد. لا لا تطلع من هنا، لا تطلع من هنا. انا طلعت من هنا. هاي تعال تعال. مين انتم؟ مين انتم؟ الحرامية. تعال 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 تعال. لا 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 لا. ماخذين اغراضها ها؟ لا. شاريها منك ولا ماخذينها؟ اخذوها شارينها شارينها. شارينها يا ابن الناس، شارينها. لا تكذب، سارقينها. نسوي فيهم؟ شارينها. ايش تبي نسوي فيهم؟ ما عليك منهم، ايش تبي نسوي فيهم؟ ما سوينا شيء، احنا شارينها. فك يا اخوي فك، طلعهم برا البيت. يلا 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 ادخل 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 ادخل. فلوس. يا نايف، خطتك الله يجزيك فشلت. انت اللي كابتن. والله اخر مرة اسمع خطتك يا شيخ. هذه هي، جبت لك فلوس يا لانا. يا سلام. يلا يلا يلا. ها طيب. وش ياكل هذا؟ يا ولد وش تاكل؟ ممنوع، سكر عليك. لا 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 اصبر اصبر، لا لا تعال تعال السجن، وانت بتوديني السجن. يلا روح. اغمض اغمض. هذول الأطفال ما يفهمون. سيارة قديمة. مفتاح، إن شاء الله تضبط. سيارة قديمة. ها هذا مين؟ يسرق السيارة. لا لا تكفى تكفى. تعال السجن. تكفى الشرطية، والله آخر مرة والله. يلا تعال السجن. طيب طيب. الحين نبي نفتح السجن. تعال. تكفين والله آخر مرة يا الشرطية، تكفين. سجن ثاني. أنت وش سويت؟ سرقت سيارة، ما أدري شو سويت. أنا كنت دونات آخر شيء جت وسجنتني. أوف، عشان دونات، أما تاكل دونات ما هو منطقي. نايف نايف تكفى، ساعدنا ساعدنا، احنا انسجننا يا ولد تكفى. ها من اللي سجنكم؟ يا اخي سجنتنا الشرطية، ظلم يا ولد. ظلم؟ طيب انا اوريكم، اجيب لكم المفتاح. إيه تكفى يا نايف. نايمة بعد. ها وش ما انا مسوي شيء، ما انا مسوي شيء، ما انا مسوي شيء. السجن. هذا اللي بيعطينا المفتاح. ها؟ حاولت والله. هذا بكم؟ انتوا ايش جابكم الحين؟ ليش ما رحتوا المدرسة؟ حنا نحاول ندل المدرسة بس ما لقيناها. يلا روحوا البيت بسرعة. طيب. يلا روحوا البيت. ها؟ طيب. اسمع يا نواف، انت ود اخوانك المدرسة اليوم. جود انت ما تفهم يا اخي، ماني موديهم الحين دورك. اقول ودهم انت، انا مشغول دايم وديهم انا. سلام. اوف تعبنا يا نواف، ودنا. يلا. اقول روح المدرسة، تدلونا قريبة من هنا. يلا روح. طيب يلا روح. حبوت خلنا وين نروح؟ رايحين المدرسة ندرس. أنا قلتك نروح المدرسة، الله ضايع حنا. تعال. تعبنا، وين المدرسة؟ نايف. بينا حالة. وين اخوانك؟ اخواني ما جو. كيف ما جو؟ وانا موصيك عليهم، ما تدري وينهم. والله ما ادري، انا حسبتهم الحين بيجون يا نايف. حال الله، امشي خل ندورهم. امشي، كيف تخليهم لحالهم انت؟ امشي. تونا الساعة 1 الحين، تونا الساعة 1 بارد انت. امشي. للحين ما طلعت. امشي. من المدرسة. طلعوا. انت تاركهم ليه؟ طالعين الساعة 12:30 وانت تقول الساعة 1 الحين. انت بارد انت. والله ما ادري يا نايف. ليه خليتهم يروحون لحالهم يا اخي انت؟ ها؟ شلون ما تدري؟ شفتهم يدلون المكان يا اخي. ما يدلون هذول اطفال. يمكن عند البقالة يا نايف، متأخرين عند البقالة الظاهر يشترون. بنروح نشوف البقالة الحين ونشوف. نشوف البقالة. السلام عليكم عبد الودود. هذا بيشوف بيبي صغير. لا ما بيشوف. اوه راح وقايل لك يا نواف، امشي. انا ابي ثلاث. خذ هذا حلو. طيب انا باخذ هذا وبعيد. ما ابغى بشتري. واو. أنا شو أشتري؟ هذه. أشتريها. هذه. كثيرة. دينا تعالي باقي عصير. اي والله ابي اختار شوكولاته. يلا. هذا بكم؟ انتوا ايش جابكم الحين؟ ليش ما رحتوا المدرسة؟ حنا نحاول ندل المدرسة بس ما لقيناها. يلا روحوا البيت بسرعة. طيب. يلا روحوا البيت. ها؟ طيب. نوني قومي. حبودي ليه؟ أنا تعبت. تعالي.